السلام عليكم حباباتي صحاباتي خواتاتي المتابعات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. جيتكم اليوم بمشترياتي تاع البلاستيك. Normalement قبل رمضان نديرهم، ولكن لظروف ما درتش، ما صورتش. المهم هادو شريت باسينات، هادو اللي عندهم هذا الواحد زي تاع لافابو. هادو راني شريت زوج، وحده راني خبيتها في ال débarras. شريت زوج تسمى وحده هك وحده هك. هكذا. وانا هادي toujours قعدت نديرها، نحطها في لافابو، ها pardon في l'évier، ها هو هكا نحطها كي تسيح الماء ولا حاجة تنحي ومن بعد تردي. هذه جميع الاستعمالات ندير بها، نغسل فيها par exemple وحده سلاطه، ومن بعد نغسل منها في باسينه، وفي الباسينه هذه نصفي ونزيد نولي نغسل، ومن بعد نصفي عليها منها. L'essentiel هذه البيسينه pratique وكلش. كاين زوج ما حبيتش نديرهم في زوج، قلت ندير وحده برك، هذه نخليها هكا libre. Bon هذه تنحي تسمى هذا الشيء اللي الماكلة، هاد البقايا تاع الاكل وكل تحبس هنا في هاد البلاصة تهزيها. هادي على الكيف. Même هادو الصفايات تاني. L'essentiel هادي تاني بوسينه transparente tendance. انا لقيت غير هادو الكبار، ما لقيتش المتوسطة بالصغيره. Tendance عادو خموس عليهم. هادو يتباعوا حتى في les grandes surfaces كيما ايكيا. وحنا في Alger كاينه وحده الشركة لا نباليش، المهم supermarché زي ايكيا حميدو. المهم l'essentiel في Alger يجيبوا la série كاملة من الصغيرة حتى الكبيرة، عادو tendance يهبلوا خموس عليهم. انا شريتها من لالة ب 18000، هاو ال prix. شو معاها les fans تاعي علاش معوبج. هادي شريتها من لاله بايه، ما قدرتش نحي لها داك ال ticket من بعد. L'essentiel شريت هادو تاني المنظمات، هادو تاني toujours انا نشري فيهم. هذا اللوطاني قديم، هذا جديد. انا شريت زوج، واحد هو حطيت فيه الحوايج، ها اللوطاني هو اللي جديد. هادو ancien modèle جاو هما الاولين، وزادو جاو هادو الثانيين. انا شريت زوج من هادو ضيقين، جميع الاستعمالات. حطيتهم انا الماعن، نحط فيها السفونه، نحط فيه كلش. Moyen هادو الصغار وهادو ال moyen، هادو ال moyen. وكاينين الكبار، كاينين الكثر عليه. هادو نحط فيه الخضروات. شريت هادو الباسينات ثاني يهبلوا، pardon باسينات الكربيات هادو. شوفوا الصفراء بالدم شريتها انا في نشتي la couleur vif. هادو ميلت لي هكا الصفر l'orange، نشتي هادو les couleurs في الكوزينة تاعي. شي ثلاثة، زوج تحت ال potager وهذه الثالثة شريتها جديدة. شريت هادو ثاني جدادو جاو يهبلوا خموس عليهم. شريت في ال blanc cassé، هادو blanc cassé، هادو شوفوا blanc cassé، شوفوا ها هادو blanc cassé مش blanc. واش هي ما تولاتش كي شريت درعيهم، شوفوا درعين ما حبيتش نبدل الحق. هذا فيه الكحل وهذا فيه شغل موف، شوفوا ما تولاتش بصح ماشي مشكل. تحطيهم في الفريجيدير ثاني منظمات يهبلوا. انا ما عنديش البلاصة درك في الطابله عليها، درت لكم فوق l'évier نظيف وكلش. Bon وهادو الزوج ثاني بويض، هادو بويض صح بويض، même الدرعين تاعهم blanc ton sur ton يهبلوا. شوفوا pratique وتحطي فيهم الخضروات، ديري بهم اي حاجة. انا كنت حاطتهم في الفريجيدير ومن بعد وليت حطيت هادو لي زي هذا، ها زدت كل ساعة نبدل، حطيت زي هادو للفريجيدير. هادو يجي pratique ثاني، تحطي الفلفل الحلو، الفلفل الحار، تحطي فيهم السلاطه، تحطي فيهم كلش، يهبلوا خموس عليهم. شريت 4، زوج بويض وزوج blanc cassé. هادو شريت هادي تاني الصحفه هكا تاع الحلاوات هكا تاع دوك في رمضان، درتها للزلابيه والصامصه والمقرقشات. وثانيا نزيدي تحطي فيها قلب اللوز كيعودوا des petits morceaux. يهبلوا خموس عليهم. انا عجبتني، انا شتي الحاجة بيضة بيضة، شوفوا فيها هاك تحطي حتى في هاد الحلاوات هكا هكا. même انا نقدم فيها في رمضان هذا، حطيت فيها هادو الحلويات التقليدية. هذه مليحة تاني جابوهم. هذا تاني البلاطو تاع رشا شريته لها rose مع الحوايج تاعها في البيت تاعها في ال rose. قالت لي ماما شري كلش rose، شريت لها هذا البلاطو. شوفي زي ما يهبل بنوتي، يهبل خموس عليه. bon هذا تاع النيلو، ومن بعد نولي لكم. bon وليت لكم toujours مع البلاستيك. هادو القفف هادو او السلات هادو الصغيرين، ماشي غير تقولوا تاع المساسك ولا، انا شريتهم ما لحقتش عليهم، ما لحقتش la couleur هادي vert flou، vert pistache و flou، ماشي كاين في التصويره ويبان vert pistache و flou. وشريت كيما ما لحقتش على هادو، زدت شريت زوج هكا خضر، خضوره هادي كليغ زوج. انا نحط فيهم كيما يقولوها الزعرور، المشماش، توت fraise، توت عربي، نحط فيهم الحوايج كل هادو لي حوايج حجم صغير. شوفوا يهبلون المشماش، النكتارين هكا في الفريجيدير في الصيف، الفواكه تاع الصيف هكا يهبلوا خموس عليهم. شريت هذه تاني لرشا لبنتي، قالت لي دير فيها، تحط فيها tisane، تغسل هذوك الحشاوش كل تحطهم هنا وتحطهم هكا يغليو، ومن بعد كي تهز الحشاوش هادو على الكيف، pratique inox ما تصددش على الكيف دائما بها. ولا تحبي ديري فيها bouquet garni تاع في الاخر في البرمة تلوحيه هكذا، تاع كي ديري bouquet garni تاع كيما نقولوا الدبشه المعدنوس كرافس، تحطيهم هلتم، وكي تخلصي تهزيها بعدها بالمغرف تاع السكوبه، تهزيها وطيشي هذاك ال déchet، هذاك الشيء يطلق لك النكهة. bon هذا شريته تاني تاع السنية، تاع السني toujours انا نشري، شريته من عند لي تاني مليح، خرجوا على الكيف la couleur تاعهم saumon orange هكا، والحجم الكبير. شوفي زيناه يابسين، شوفوا ال rouleau يدير قداه هنا يحكم لك شهر، وخاطرك شو اللي عادوا يتباعوا من تسمى حطوهم كي غير في رمضان هذا راه هكا صغيرين زوج ب5000 ولا 6000، هادو ب15000 على الكيف تاع السنية. هذا تاني تاع شريت، هذا تاني تاع كاسمو toujours انا كل مشترياتي تاني نعت لكم. هذا الجديد انا حطيته في رمضان ونعت لكم هذه هذا الفيديو اللي عدى السريع، انا التنظيف تاع ال cuisinière درت هذا نحطو ان شاء الله للعيد لحيانا ربي. ها هو جديد الومنيوم، ها هذا اكثر على الاخر متر على 60. Bon هادو هكذا. انا اليوم الطابله تاعي مليانة فيها لما المغسولين كلش مازلت ما رديتهمش مع كيما نفضت. قصاصه تاني تهبل خموس عليها بيضاء، toujours نشتي الابيض انا مهما نشري saumon ولا حاجة، بصح هادو شوفوا يهبلوا fort وخشان، شوفوا يابسين هكا الحجم تاعهم عرايض، شوفوا وثقال على كيف خموس عليهم، ما استعملتهاش هاي بها بالنيلو تاعها. هادو ثاني سكرفج، شوفوا orange toujours جابوا toutes les couleurs، toutes les couleurs ولا toutes les couleurs، toutes les couleurs. شوفوا زينة جابوا في الوردي في ال jaune في ال vert، انا عجبني هذا assorti مع الحوايج تاعي تاع الكوزينة. Bon هذا المنظم تاني نقول لكم عليه، ماشي هذا porte-manger، هو تاع شغل jetable. انا الحق شريتهم وحطيتهم في الفريزر او كما حنا نقولوا congélateur، كيما نقولوا ويحهم كبار يهزوا مليح. كيما نقولوا par exemple ندير les cuisses نغسلهم ونحطهم هنا يزاو حتى 8 cuisses ولا 10، تحطيهم كل وحده في شكارتها congélation، تحطيها هكا خاتيك وتدخليهم تحطيهم فوق بعضاهم. Par exemple هادو les cuisses وتحطي سكالوب، تحطي نقولوا par exemple تجيبي المرقاز. جيبي اللحم كيما انا حط المرة هذه، حطيت اللحم، حطيت كلش، تحطيهم كيما تعمريهم، تحطي فوق بعضاهم ما يحكموش البلاصة. وحطيت فيهم تاني كيما درت فرزت هذوك الدبشه والمعدنوس الكرافس تاني، حطيتهم في des sachets وحطيتهم فوق بعضاهم. جاوني زوج من هادو حطيتهم فوق بعضاهم. même كي تحطي الكسرة ولا حاجة تاني تحطيهم هنا، كسره ولا تقصيها، ماشي تخليها هكاك، تقصيها هكا des morceaux وتحطيها في ال congélateur وتعدليها وتحطيها هنا. تيري الطاجين كذلك، انا كيما المشلوش دارت لي وحده المشلوش حطيته في هذا، وحده من هذا درت كيلو برك، جاني ما شاء الله. وما درتوش هذا المرة هذه، والله ما درتو، قلت بالك للعيد نديرو. هادو تاني ملاح pratiques، وانا تشري بالحبه، ال paquet تاعو كبير، ال paquet تاعو استغفر الله كبير وغالي، شريت بالكعبة. الخزم تاني toujours هنا، هادو الخزم لا يعلى عليه، هذا احسن خزم pour le moment. كاينين الخزم كل ملاح، بصح هذا يهبل، تغسلي به كلش، الزجاج، الالومنيوم، l'inox، كلش، نيلو يحك كلش. هادو تاني، ها هادو تاني تقدري فيهم بونجا وتغسلي بهم، حورش نيلو هكا وهو حرش، مليح pratique. هادو تاني واحد الوقت تاني جربتهم ملاح. Bon، الغطا تاع المنظم ماني شريتو بصح ما جبتوش، نسيتو. Bon، هادو واقي الحرارة شريت، كانوا عندي منا في l'orange، لقيت القماش زيه يعني وقدموا شوية، بصح من روج عجبوني بالبزاف شريتهم. هذه هي ال corbeille من قبل انا حاطه فيها برك، شفتوها في المشتريات السابقة. ونرجعوا هذه الحوايج هنا في هذه ال corbeille هكذا، انا حاطتهم منظمات، نحط فيهم الحوايج تاعي، الحوايج تاعي اللي نخبيهم، هادو مخبيين هكذا. نرجعوا هذه هكا، pardon، نخبيو هادو تاع رشا، دير فيها ال tisane تاعها، هذه ال tisane تاعها، يعني tisane لويزا كيما تحبي، زريعه البسباس هكا، الزعتر، اي tisane تحطيها، تشليها مليح bien sûr وتحطيها وتقفلي عليها وتحطيها في الكاسرونه، وهاي منا تتعلق في الكاسرونه، هاو الكروشي تاعها. ومن بعد كي تدير تهزيها بال pince تنحيها وتبقى tisane nette فيها حتى الشوائب. بعد نولي لكم، هاني رجعت لكم بنعت لكم هادو الطياس plastique toujours. هادو عجبوني بالبزاف، شوفوا مزخرفين، راح نديرهم للوضو والوجه تاني في الدوش. حق ولا في رمضان كان راح نحطهم وما حطيتهمش، comme هادوك تاني جدد عجبوني بالبزاف شريتهم، كانوا في الشكاره تاع النيلو، ما قدرتش باه كذا comme انا اللي نصور ما قدرتش نحل الشكاره. هاهم طياس جوج يهبلوا، شريتهم قبل رمضان يعني مع المشتريات. شوفوا مليح pratique مليح هاك، شوفوا يهبلوا خير من هذوك ordinaires، والله يهبلوا، عجبوني في la couleur وفي شوفوا زيمه باهيين وعندهم الزخرفه، هادو باهيين هكا مكاسيين، ماشي كيما هذوك les ordinaires هذوك تاع 3000، هادو والله ما شفيت بقديه، راه ما عارف ب5000 ولا، والله ما شفيت. المهم شريت بزاف النيلو، والله ما شفيت قداه السومه تاعها. شريت زوج، واحد نديروه للوجه والاخر نحطوه de côté لوضو، toujours انا نبدل الطياس. ها دوك نولي لكم، هاني رجعت لكم. هادو تاني porte-manger شريتهم زوج هاكا، والله مازالو ها بهم متعدد الاستعمالات، زوج مازلت ما استعملتهمش خلاص. عندي les porte-manger انا شريتهم برك عجبوني pratiques، انا شريت قداه واحد دوك من بعد اني مازلتش ما جبتش، هادو جاو قدامي برك. شوفوا زوج مليح خموس عليهم. Bon، شريت هادو تاني porte-bols هكا، تحطي les bols، هاي مكتوب، هاي التصويره بعد تاعهم، ها تحطي ال bol وتحطيهم في الخزانة. عرفت تجفيف اطباق المطبخ، هاي ها شريت زوج هاهم. كانوا فيهم بعدها فيهم les bols، تحطيها les bols كيما انا دايرة هادو les bols تاعي هكذا، تحطيه هكذا transparent، هادو هكذا، ونزيدو هادو اللي قدامي باه نعتلكم برك هكذا. شوفوا كا يتهز 4 ولا 5. انا شريت زوج، ها مازالوا حتى فيهم الكارت، ها غسلتهم. الحق انا النيلو كلش كي نشريه من الحانوت نغسلو باه كي نخدم به. وهذا النيلو هذا الكارت مازال ما كفانيش الوقت برك ونحيتو. المهم شريت هادو تاني les bols هادو تاع النيلو، شريت وحده ليا وحده الرشا. هكا تحطي فيها اي حاجة، السلاطه تحطي فيها الزريعه كيما نقولوا، هي دير الزريعه ساعة ساعة. المهم جميع الاستعمالات باهيين يهبلوا. هذا شريت هذا تاني نعتلكم، شريت les bols هادو شوفوا يهبلوا خموس عليهم. شريت 6 بويض، انا يعجبوني الحوايج كل نشتيهم بويض، كاينين حوايج نشتيهم بويض. شوفوا اني عن بالكم درت لكم الفيديو ومن بعد نحيته قبل رمضان، شغل غلطت في واحد الحاجة هكا. من بعد هادو les bols هادو يهبلوا خموس عليهم، pratique كيم جميع الاستعمالات، تحطي فيهم مخللات، تحطي فيهم ال flan، تحطي فيهم قدان حاجة. انا comme انا ما نديرش ال flan فيهم، ما نكذبش عليك، en plastique ما نشتيش ندير ال flan في هادو. انا ندير فيهم هكا تحطي فيهم حوايج باردين، parce que ال plastique ما تحطيش حاجة سخونة فيهم. انا عندي تاع الزجاج تاع الفخار كيما نديرو نحط فيه غير الحاجة باردة. هي هادو تاني تاع الفلفل، هاهم شوفوا تحطي فيهم الفلفل مخللات كيما تحبي. هادو جميع الاستعمالات ماشي غير هادو des ramequins هكا. شوفوا زي ما يهبلوا خموس عليهم، ولا des barquettes هادو هادو هما des ramequins. المهم هادو barquettes شوفوا زي ما يهبلوا خموس عليهم. شوفوا والنيلو تاعهم روعه يعني. بصح انا يعني ننصح les fans تاعي ولا لي مشاهداتي، هادو الحوايج تاع en plastique ما ديروش حاجة فيهم سخونة، كيما الفلفل الحار خليوه يبرد الصيف الزجاج تقشريه وبعد تحطيه، ما تحطيش en direct هنا، حطي له دونتيل ولا حاجة papier cuisson ولا تقصيه هكا وتحطيه في نصها تفرشيه، ما تحطوش حاجة سخونة en direct على البلاستيك. هذه هي. Bon شريت هذا ثاني المنظم، شوفوا زي ما الغطا تاعو ايس كريم، شوفوا ايس كريم، شوفوا هكا باهي يهبل خموس عليه، شوفوا يهبل، شوفوا باهي. تحبي تحطي فيه هادو كيما تحبي، تحطي السكر، تحبي فيه تحطي فيه الفرينة، تحبي فيه الدقيق، تحبي تحطي فيه اي حاجة، parce que في جميع الاستعمالات هذا. Par exemple فيه هكا فرينه حديري نقولوا gâteau، au lieu اللي ديري الشكاره وكلش فرغي فيه هادي وتهزي به. كاينين المكيالات هذوك اللي تهزي بهم خير، pratique ومليح. تحبي السكر هذاك cristallisé، تحبي الدقيق pourquoi pas، تحطي شنو قدام حاجة، الفريك، تحطي même الحمص، العدس، اللوبيا، كيما تحبي. المهم انا شتيت نحط فيهم الدقيق ولا الفرينة ولا النشا هكا كيعودوا عندي نفرغ هنا، ولا noix de coco، ساعة نشري quantité noix de coco نحطو فيها هكا يهبلوا خموس عليهم. ردهم انا هنا جاو يزاو هنا، حطيتهم هنا باه ما يحكوش البلاصة. هادو تاع en plastique، راني جبت عرام المرة هادي تاع البلاستيك هادو، ومن بعد نوليكم. هادو تاني des porte-manger زوج اللي قبيل لقيتو هذيك لقيتها في ال corbeille، هام زوج بعدهم هادو زوج جدد تاني، وهادو تاني هام هادو تاني ثلاثة، هما شريت خمسة، هادو ثلاثة استعملتهم تاني porte-manger. هادو تاني زوج. Des porte-manger هادو، شوف الدرع، عندهم الدرعين تاعهم والغطاوات. هادو تاني استعملتهم اليامات هادو برك عداو. الكربيات الصغيرين هادو تاني شي ثلاثة، شي زوج خضر، وحدة صفرا وحدة استعملتها ديتها للعمل تاعي. وهادو بقاو في الدار، جميع الاستعمالات ثاني، ماشي غير الخبز، تحطوا فيها اي حاجة. هادو ثاني صغيرين يهبلوا، 3 ب10,000. Les porte-manger ثاني هادو صغيرين 4، شوفوا 4 ثاني، هادو ما استعملتهمش خلاص. هادو كذلك بهم السكوتش تاعهم، هادو ثاني 5، هادو 5، هادو ثاني 5، زوج استعملتهم بنتي زوج، وهادو 3 هنا بسكوتش. ملاح يهبلوا les porte-manger هادو، يهبلوا pratique، العبد يستعملهم في اي حاجة. Pardon طاحوا. L'essentiel هادو تاني حطيت فيهم الكاوكاو، شوفوا خموس عليهم. هادو تاني porte-manger شريت زوج، toujours انا نشري بزوج. هادو تاني كتخدمي تحطي فيهم اي حاجة، ماشي غير بقايا الاكل ولا حاجة. شوفوا يهبلوا، حطيت فيهم التيزانات حوايج هكا، الاعشاب تاعي تاع الدار جدده كيما غسلتهم حطيت فيهم الحوايج. هذا كان مليان بالكاوكاو، ها يهبل، ماشي غير بقايا الاكل وتحطيهم في الفريجيدير، تحطي فيهم قدام حاجة، جميع الاستعمالات. هذا هو الفيديو. انا نظن كاينين يعني اللي ما جبتهمش. L'essentiel هذا هو تاع انا حزت تاع البلاستيك كامل، حزتهم باه ندير لكم الفيديو تاع غير البلاستيك، ومن بعد نعت لكم حوايج بماعن تاني اخرين اللي شريتهم مش تاع بلاستيك، يعني فيهم وعليهم هكا نهزوهم هادو اختي مبقاوش طايشو. L'essentiel هذا هو الفيديو تاع اليوم، مشترياتي من اواني بلاستيكيه. نحتاجوه من البلاستيك، toujours نحتاجوه في المنزل، ننظموا به الحوايج تاعنا، الكوزينة تاعنا، اي حاجة تحطي فيها. L'essentiel اني ما صورتلكمش البلاستيك هذاك اللي هكا الكبار هذوك اللي ننظموا فيهم الحوايج تاع الدار وكلشي، هذوك c'est pas la peine، انا درت حزت لكم غير تاع المطبخ. المهم هذا هو الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله ينال رضاكم وينال اعجابكم. هذا البلاستيك تاعي تاع رمضان وتاع العيد مع بعضهم. من بعد غادي ندير لكم المشتريات تاعي تاع حوايج اخرين، تاع الزجاج، تاع المهم تاع حوايج هكا خفافي، تاع المهم هو تاع المطبخ وما ماشي تاع البلاستيك، هكا soi-disant نسحقهم في المطبخ. المهم طولش عليكم ونقول لكم سلام.